السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. الاصدقاء مرحبا بكم في فيديو جديد. كنبغي نقول لكم شكرا كاملين على الدعم ديالكم لا مشروط. بصراحة فاجاتوني بهذا الدعم الخرافي اللي بديتو كتفاعلوا معنا في هذه القناة، جبرتوني الاصدقاء. اليوم جينا عند الاخ عباري نشوفوا معاه شي طريقه كيفاش كيجمع الباتريات ديال الليثيوم، الباتريات ديال هاد الدراجات الالكترونية، تروتينيتات وهاد الدراجات الكهربائية. المهم الاصدقاء غتشوفوا معنا الطريقة كيفاش كيخدم، كيفاش كيسارجي البطارية ديال الليثيوم، بزاف ديال الحاجات تشوفوا معنا في هذا الفيديو. خليكم معنا ما تمشيو فيه. هذا الجهاز الاصدقاء راه كيعبر لك السعة التخزينيه ديال البطارية زائد الامبير، ويعني les données كاملة على ال batterie كاملة. كيف ما كتشوفوا هاد الخضر راه زولناهم بان راه صافي تسرجاو وعملوا ال plein ومعبورين، يعني مشحونين 100% 100%. اضافه لهاد الحجرات اللي كنعملو دابا راه كنعبروهم، كنشوفوا السعة التخزينيه ديالهم، من بعد كيتشحنوا وحده تلو الاخرى حتى كيتشحنوا. ملي كيتشحنوا كاملين كنزولوهم كيف ما زولنا هاد الخضر هادو راه مشحونين معبورين معدلين. ها خوتهم فين هما هادو اللي كنركبوا، هادو راه باقيين عاد يعني باقي فيهم الفولتيه ناقصه بزاف، حتى كيوصلوا 4.2 الفولت عاد كيحيدوهم. بصراحة جهاز رائع الاصدقاء، يستحق 10 على 10، كيسهل عليك الخدمة بزاف. وفعوض تبقى دابا ساعة تجرب. راه شفنا الاخ اوجادور كيفاش بينا كيفاش نعبروا الحجر الليثيوم، كيفاش نقيسوا السعة التخزينيه ديالهم، كيفاش ولكن هذا راه كيسهل لك بزاف الاصدقاء. علاش هو التكنولوجيا دائما كتسهل علينا الحياة بزاف، سواء في الخدمة سواء في الحياة اليومية، سواء électronique عنده دور كبير بزاف الاصدقاء. وهذا هو الجهاز اللي كتشوف، راه ماشي واحد، راه كاين 6 الاجهزة. وهذه الطريقة ديال العمل ديالهم الاصدقاء، هيدا باش كنعبروا البطاريات. دابا الاخوان الا بغينا نشارجيو غنعملوها ال charge، الا بغينا نعبروا غنبقى ساكنة هنايا، ها هي كتسني دابا. كاينه هذه fast، هي fast test، هذا كيتيستي لك، وهذا nord test يعني كيشحن، كيشحن ويفرغ، وفي نفس الوقت كيعبر لك ال ampérage القوة ديالو، كيعبر لك القوة ديالو. يعني دابا حنا نخليوهم على nord test، nord test، nord test. غنشوفوا غندوزو عليهم كاملين هيدا. يعني البطارية الثانية هي هذه، والاولى هي هذه، وهذه الثالثة، وهذه الرابعة. يعني الاخوة كنعملوا الطريقة اللي كتجيني مزيانه باش كتجيني ساهله، بلا ما نبقى ندوز عليهم بواحدة بواحدة. بحال دابا هيدا شنو كنعمل لها، كنجي بحال هنايا كتعمل فيها، ملي كنجيو كنشعلوها كتكون كتسني، كنجي كنتكي عليهم هيدا كيتقراو لي كاملين باربعة. يعني هانتوما كما كتشوفوا كتسهل عليك شوية الخدمة، كتسهل عليا الخدمة، تبقى تعبر بوحده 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 بوحده. بحال دابا هذه هي شاعله، déjà شاعله، ها واحد، هذيك واحد، نمره واحد. غنجيك خصني كل وحده الريقله، يعني كتطلب شوية الخدمة، كتطلب شوية الخدمة، كيديو لك الوقت. سينا فهمت. هذه كتسري كتعبر في 4 يوم بدقة واحدة. بصراحة الاصدقاء هذه الاجهزة والله الا مزيانه بزاف بزاف، ولا بغى شي واحد شي وحده مرحبا الاصدقاء، نهضر لكم مع الاخ. من ناحية الاخوان اللي بغى يعبر عنده شي كمية الحجر بغى يعبر، عاود يعبر عاود الدنيا هانيه، يعبروا له الاخ عباري راه في الخدمة حتى هو، بصراحة كيشجع حتى هو هاد الناس هادو اللي في هذا المجال هذا. وحنا راه خصنا نتعاونوا مع بعضياتنا الاصدقاء، ونزيدوا نقدم من بعضياتنا، حيت راه الدراوش كيعاونوا بعضهم بعضهم. وهادشي اللي كاين الاصدقاء في هذا الفيديو هذا. وخليو عباري يقادد الحجيرات ديالو ويريكل الامور كيفاش عامله عنده هنايا. بصراحة والله الا كيسهلوا الخدمة قسما بالله. انا عندي كمية كبيرة ديال الحجر الليثيوم، ملي كنجي نشحنوهم انتم عارفين الاصدقاء، اما كنعملوا الطريقة التقليدية ديال كتعمل شاحن ديال 3 ديال 5 الفولت الشواحن القديمة اللي فيهم الليت خضر، وكتشحن الحجرة وكتبقى تعبرها. يعني دابا ساعات اديه بيدك تشوفوا سخنت ولا لا، هنا كيعطيك كلشي ديالها، درجه الحرارة، ال ampérage، voltage، كيعطيك كلشي. يعني كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا الاصدقاء. القيمة ديال ال résistance، حتى ال résistance المقاومة ديالها، هو كيتقراو بالمقلوب دابا، هو بالمقلوب عليا. اييه راه ملي امبير هو كيتقرا دابا، ملي امبير فوقاش يبدا يقرا لنا حتى تشارجي، حتى تشارجيها 100%، تتوصل عاد تبدا تخوي، ملي تبدا تخوي تبدا ديك الساعة تبقى تقري، هذا كيتسمى التفريغ. فهمتك. المهم الاصدقاء هادشي هذا هو اللي كان في هذا الفيديو هذا، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو ما تنساوناش بواحد like، الناس اللي باقا جديدة تحاول تشارك، تفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد نزلنا في هذه القناة. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.